السلام عليكم. اليوم راح نوري لكم بلاصة يشريو فيها الطوموبيلات، يعني ال auction، les enchères. صافي، اللي يبغي يشري l'auto هنايا في الماريكان، de préférence تروح لل auction، طيك تلقى des occasions، des bonnes occasions. هام الطوموبيلات هنايا، الواطا. شوف l'auto اللي عجباتك، par exemple هذه BM، نعرف فيهم بيها. Alors هذه par exemple تشوفها تنوض و ها المفتاح معلقينه هنايا، تنوض تفيريفي l'auto تاعك وتكوشيها في ال liste، غدوة من ذاك يديروا ال auction. كاين بزاف الوطن، اختار راي Aveo. نشوفوا ال Aveo، Aveo coupé LT ستيجيت. يا شباب، l'auto هادي دايرين لك شحال فيها mileage. المفتاح متنوضش، هذه فيها ال batterie رايحة. نزيدو نشوفو حاجة وحدة أخرى، مش عارف. هاي BM ثاني وحدة أخرى. Auto ماشية 93,000 mile. De préférence واحد éviter ال BM، matériel allemand، parce que قالوا لي هنا la pièce تاعو غالي. الوطا بكل انواعها، كل وحده واش فيها، اللي فيها pare-chocs مضروب، اللي فيها زداجه مضروبه، اللي ما فيها والو.